السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيسان بريميرا هيدا أنا فرضته هون لأشوف العطل، بس حبيت صور الفيديو هذا. هي مشكلة السيارة الإيموبلايزا هون عم تضوي وتطفي معه وقت نفتح كونتاكت ما بتدور السيارة. ما في شي، بدلوا بيدوي معه. اوكي، نعمل دياجنوزي. افتح كونتاك، عملت انا دياجنوزي هون، طلع معي العطل انه الايموبلايزا، وهذا رقم الكود تبع هون 2. نحاول نمحيها للعطل. نرجع بنقراها بالموتير. هلا بيقول لي هون كل شيء تمام. نحاول نضرب مارش ونشوف شو حيصير معنا. نفس الشيء. نرجع نعمل سكانة بنشوف شو بيصير معنا كمان مرة. بيقول لي ما في اعطال بالموتير. بنروح هلا على الديبشتال اللي هو الايموبلايزا بوكس وبنقرا. بيقول لي كمان ما في ولا عطل، بس احيانا بيطلع هذيك العطل احيانا. لذلك بدنا نشتغل بطريقة انه على الخريطة. في هون لقيت انا مدين هلا اني خط براني، اذا مبين عليك هون. هذا الخط هو هذا القديم، هذا هو القديم هون. هذا لازم بيركب هون. شكل الشركة مغيرته لهذا وعملته هون براني بكفي على الايمو بوكس. لكن الشرطان هدول الاصليات شكله فيها السيارة مشكلة، ومغيرين هن الكابلات هون جديد. شايف ما مبين واضح مزبوط، بس قد ما فيني عم صور. هذا الايمو بوكس هون، ايمو بوكس هذا هو. استغفر الله. هذا لازم يجي عليه بلوس ومينوس، ضروري نفحصهم لنشوف شو القصة. هلا انا جبت السيارة الخريطة هيدي لايكا هون نيسان، بتبلش من 2002 ل 2005 اذا واضحة الصورة. بس ما لقيت للايموبلايزا شي نهائيا. عم بستعمل هلا انا السنتر لوك هون. السنتر لوك انا بيهمني الكهرباء اللي عليه، يعني هو هذا نفسه الكمبيوتر العقل تبعت الايموبلايزا، هو زيته هذا بيشغل الكهرباء، ازاز الكهرباء، وبيشغل السنترال. المفروض هون عندي انا يجي 2 بلس، في فيوز رقم 10 وفيوز رقم 12 بدي اشوف هون. وهون في ريلي، هيدي الريلي اذا منلاحظ ضايق شوي. هيدي الريلي بتشتغل على 15، يعني وقت اللي بتفتح كونتاك. كيف عرفنا؟ منلاقي خط البارد هون، ما بعرف اذا واضح. هذا خط البارد اسود جاي لهون، اوكي. وبده وقت اللي بتفتح كونتاك بيجي خط بلوس لهون. ضروري هالريلي تك هون، هالريلي بتك
بتعطي لهذا الفيوز 15. هذا الفيوز اخذ ديركت مباشر، يعني انا هلا لازم يجيني خطين بلوس هون، واحد على الاصفر، شو لونه هذا؟ اصفر اخضر، تمام، وواحد اسود احمر اسود. لازم يجوا هون 2 كهرباء، حننزل نفحصهم ونشوف شو القصة. مثل ما ملاحظين هذا هو رقم 10، إذا مبين هذا رقم 10. هذا عادة بيجي لون أحمر 10 أمبير، في حدا مغيره هذا، نشوفه. بسم الله. مبين معي محروق، هذا محروق. اوكي، نجيب غيره ونشوف شو صاير. جبت انا واحد جديد نركبه، ركبناه، نفتح كونتاك. سمعت تكة انا، شكله هذا احترق. اي والله رجع احترق هذا. هذا عم يضوي هوني احمر، يعني بلوس، هوني عم يعطيني دغري مباشر بارد، يعني في شورت. بعطيه كهرباء انا، بتلاقي الفيوز هذا احترق. هوني في فيوز حماية للجهاز احترق. اوكي، بس في عنده كونتاك هذا هون كورشلوس. هذا هو الكبل، انا قطعته بس ما ببين معي ليكو. هذا الاصفر مثل ما قلنا هون الفيوز رقم 10. ريع الكبل الاصفر والاخضر، نفس العملية. لقي عم شرقت، في كونتاك واصل لهون كورشلوس. لا انا حياخد له كهرباء من هون بالروني، نشوف اذا بتدور السيارة ولا لا. يلا، عنا اليوم برد والله. بسم الله. انا اخذ خط بروني من هون، حطيت الفيش انا هلا. بسم الله. طفى الضوء. دورت السيارة الحمد لله. نجرب المفتاح الثاني. كمان دورت. مثل ما لاحظنا هون خط البلوس على الفيوز رقم 10 طاير. في عنا مشكلة. إذا بشيل أنا هلا هذا، شلته أوكي، كأنه مقطوش الخط. هذا رجع يضوي ويطفي، بطلت الدور. أنا حأحكي مع الزبون ونشوف شو بده يعمل هو. يعني مبين السيارة فيها شي، لأنه مثل ما حكينا هون
مغيرين قبل هلا هيدا الخط كله سوا. شكله الكابلات فيهم شي يعني. كان بدنا نشوف هلا انه هذا الفيوز مثل ما حكينا. شوف كيف هذا الفيوز اللي هون عامل شورت. مثل ما شفت انا على الخريطة رايح على ريلي، بدي اشوف وينية لهالريلي، يا ريلي مضروبة يا اما الكابلات فيهم شي. بس انا بعتقد انه في شي بالكابلات، لانه مثل ما حكينا قبل هلا مغيرين الكابلات هن الشركة شكله، او بمدله خط براني مع فيوز اكسترا بتصير. يعني انا فيني اخذ كهرباء من هون احط له اياها لهونيك، يعني مع فيوز سبيسيال براني. انا بدي احكي مثل ما حكينا مع الزبون اول شيء، اذا بيدفع بنكفي. هلا حكيت مع الزبون قال لا ما معه مصاري يدفع، يعني الشغله عمليه كبيره. قال مدله خط مباشر من هذا الخط اللي انا عملته، يعني هذا الخط اللي هون مدله خط اكسترا. مثل ما حكيت انا هلا اخذت له خط براني. اوكي، هذا فصلته انا الاصفر ومديته هون بطريقه منيحه على علبه الفيوزات لهون، وهيك السياره دايره وانا علي بس اجمعها. ان شاء الله خير. تمام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.